هي بتمزح وانا انت بتعمل اعمالك. مزح. رحمة ايدك ما تمديها، رحمة ايدك ما تمديها، وحياة الله بكسر لك اياها. طب ايدي، okay ايدي. هي بتمزح معي وانا بمزح معها. والله؟ طيب okay انا كمان عم بمزح وقت كنت. خلص امزح، بس انا راح استناك. محمد لا تعصبني وتخليني اصرخ. يعني غلط الحركة اللي عملتيها. لا ما تصرخي ما تصرخي ما تصرخي. مش غلط حركتي انا. خلص معناته انا كمان مش غلط، راح افوت استناك جوا. انا قاعدة على وحياة الله لا افوت استناك ما جوا. بطلع بنظرات حبيبتي طيب. غزل. انا بطلع حدا؟ لك رحمة عن جد تحكي؟ رحمة إيه؟ رحمة حكيك هذا عم بيسوي بلاوي. اعرفي شو بتحكي حبيبتي. لا بعرف. اعرف شو بتحكي. لا حبيبتي انا لو بدي شيء بحكي مع حدا هيك direct face to face، انا ما بدي. شوف دائما النزل هيك بهاي هيك بيكون، هيك بيكون ردة فعله عم يضحك. خلص روحي. ليش؟ بتقرف؟ خلص. قصدك وجهك. صفيت وياه. شو بدك؟ باسل باسل بشرفك تفهمها يا زلمة، فهمها، احكي لها هاي شيء. فهمني. احكي لها باسل، فهمها فهمها غلطها في الدنيا، خليها تعرف هي مع مين بتحكي هلا. تعال بشرفك فهمها ان شاء الله اذا اكلت راسي يا باسل. في معجبات كثير محمد يعني. تعالي خلص. تعال شوف مغربي مغربي. اقعدي. انا ما بدي خلص اقعدي اقعدي خلص ما بدي اتخانق. طب اقعدي انتظري. انا cool وكثير مش زعلانة منك. okay؟ طب اقعدي اقعدي، ما خلصتش حكي، بس خلص حكي بتروحي. يلا تفضل احكي. خلص روحي خلصت حكي. اجيك الارنب. لا انت اللي هلا جاي تزعلي، شايفه شكلك زي طلعي بشرفك هذا، شرفك هذا منظر. تعال احكي لي وين بتروحي، وين رايحة؟ خلص خليك انت لحالك هون. طلع عليها. طيب طب وحياة الله لا اعمل لك فضيحة يا رحمه، والله العظيم لا اعمل لك فضيحة، وحياة الله تشوفي. طهرة تعالي شوي، تعالي قومي قومي تعالي بحكي لك. كل البنات بيعرفوا انه انا بغير منك. طهرة انت لما كنت قاعدة هون كنت تطلع علي وتضحكي. مين؟ انت لما كان قاعد سلطان هون كنت تطلع علي وتضحكي. انت كنت تطلع علي وتضحك؟ كنت قاعدة انت هون تطلع علي وتضحكي، انا طلعت عليك وبضحك. هي ما طلعت عليك، انت اللي طلعت عليها مش هي، لا تحطون ذنب عليها. انا كنت اطلع عليك لقيتك نايمة على بطنك. عن جد عم بحكي. كنت نايمة على بطنك وبتتكلمي مع شو. ايوه ايوه هذاك الوقت هو ضحك معي وقال لي يعني هيك عم نضحك عادي. يلا روح. يعني. بس رحمة شوفي شوفي. انت كحلتيها هيك؟ رحمة رحمة يا زلمة عم بيطلع فيكي هيك والله العظيم. حبيبتي يعني هاي السوالف مو علي، يعني عمري 23 سنة طالع لي شيب وعيونك والله. طب خلص طهرة معناته حبيبتي انا وياكي. يعني هو اطلع، انا بعرف هي تصرفات وحده انا ما بعرف. هي تصرفات انت بتلاقيها حركات وحده عمرها 23 كمان. الله لا يعطيك العافية يا طهرة. كحلتيها هيك؟ شو؟ ليش؟ انا ما قلت شيء. مش عرفني عنها، خلص خليها تزعل. ما سويت لها شيء انا. رحمة شو بتعرفني انا يا زلمة؟ عارف. زعلان لانك عملت لها هيك؟ ليش بتطلع على البنات اللي معنا بالاكاديمي؟ الا ليش شو في بيني وبينك؟ لا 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 شي مرة قدامي شوفني بحب الله خليني استلمها يا لطيف، انا وينك بكيك؟ طب بعد ال prime بشرفك، هلا خلينا بعد ال prime. فايت هيك على الكلام. بس لا اسمع، جيبها هون هون احكي بشرفك. عاد كنت نايم مبسوط، اجت نكدت علي. نعم. رمضان. ليش مغربي؟ نايم؟ لا كنت نايم.